أول كلمة طيب، طيب معناه با، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. دوسرا كلمة سادت، سادت معناه قيدنا أسد لا إله إلا الله وسد وانا محمد عبد ورسول. تيسرا كلمة تنجيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لگ لے تیرا جور سے بول لے. چوتھا کلمہ بول. چوتھا کلمہ توحید لا إله إلا الله محمد رسول. اچھا چوتھا کلمہ توحید. چوتھا کلمہ توحید لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يميت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيديك وهو على كل شيء قدير. پانچواں پنچم کلمہ استغفر استغفر اللہ رب بل جور سے اجنبت امنا او خطا سلا حوالیت واتوب الیہ من الذنب الذي اعلم من الذنب الذي اعلم انك انت الله القلوب والقلوب ولا حول ولا غفار الذنوب غفار الذنوب ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. تو جنو کا تھا پانچ کلمے میں.